شوفوا يا زين جماعة الحين هذا كيف. لا التبن وش اسمه؟ بخلطه الحين بدق X بتسوي عليه full. الحين بخبركم كيف okay. تسوون فلوس من غير hack. زين شوفوا، دقوا skip، تدخلون على المينيو هني، تسوون مزرعة جديدة. شوفوا انتم مزرعتكم الموجودة الحين، تسوون مزرعة جديدة، تدقون عليها create farm، تخلون المزرعة، لازم حد يكون اونلاين وياكم، ها؟ تخلون المزرعة مع السلامة، تدخلون المزرعة الجديدة، تدخلون المزرعة من هني، تدخلون على الشخص اللي اونلاين، تطرشوا له كل الفلوس اللي عندكم. شوفوا طرشت له فلوس، وصلت لك الفلوس ناصر؟ نعم. ايه وصلت. شوفوا زادت هني استوى صفر. ترجعون المزرعة القديمة، تجون عند هالمزرعة تمسحونها مع السلامة، كان الله غفورا رحيما. اللي كان موجود هني موجود، ما كان موجود راحت عليه فلوس.